سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العلم تركو نيشانالي بيتسب كمي تخونو كل سلام اكزاميري مسكن بوغاني سلامي نسخاتكم ون ببزلهم سلامكم بزح ترف كلالي بعلتمو لتسفايا انكو عدوما ناو چانالي بسلام مزاهم نيلو معنتي فيديو نازخوون كعاني كم تلمود واغا ورقي بنايوش تعدنا بدولار كندين هون الزبل كنرينا لو معنتي يكاتيت شعاتة ويكعا فبراير 16 يزخون زلو كاب 14 كارات جميرنا سكاب 24 كارن زلينا خنري سكعبي تفصامن نختكتاتلو باخرتي قدم نشانالي حدش تزهمكم سبسكرايب نبرا زهمكم كعا لايك شير اناغوركم نختبرتاتعني بتحتنا يلاو لايك شير نتقور لي كاب لبنا مسكنكو يا سناي صانحي سناي مكتتال دك عبيت واي معري تملسنا تراخينا لنا إننا بمجمرة نريو بعل 14 كارنتي كخون بعل 14 كارنت بلو معن تعلت ياو لو معنتي يكاتي تشعته ويكعا فبراير 16 يزخون زلو مكنياتهم كان معرتي كفالة لزغل مالتيا واغا ورقي بعل 14 كارنت كنجمر كلنا 14 كارنت ناي ورق نزهنا تايزا أكليون نحر لكمني كم 147.4 كحز كلو اتي 53 سوسا دومو اتي 52.3% دومو زتفرالي عينس برت كمن زينك وزت زبوليو حاوي سوسرحو سلازي نايزي واغا بناي أمريكا دولار 94.9 سنتيم كشيت كلا بناي إثيوبيا جنزب كعني ب14,720 بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واغا عداغا نايتا ورقي طرا جنزب بچا مالتيو قصيرنا نريو بعل 15 كارنت كخون كلو 15 كارنت ناي ورق نزهنا 54.10% كخون كلو ازي كاميتيو ازي مالت اتي 46% كالي عينت برتا برتي زحوسو نايتا ورقي تحوسا جن نايتا ورق نزهنا جن 54.10 ايو نايزي واغا بنا إثيوبيا بهراو بانكي زوز عداغا بلو معنت علت بدولار ب101.7 دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني ب15,770 يو كشيت وعي لزلو مالتيو دق عبيت وي معري قتيلا نريو خعني بعل 16 كارنتي كخون 16 كارنت بناي أمريكا دولار ب208.5 سنتيم دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني ب16,800 يو كشيت وعي لزلو مالتيو كبرات حواتي سلازي تمساسالي انهو السنة نايميتي اسكو 57 قرشي وسخار إلنا زنيو بايزوي زخونك خون كمعتنا معتري كفلالنبر ورقي لك 5 إلنا وسخاز خير مالتيو قاتلنا نريو بعل 17 كارنتي كخون 17 كارنت بناي أمريكا دولار ب115.3 دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني ب17,880 كشيت وعيل زلو ازي بناي إثيوبيا بهراو بانكي نايتا ورقي طرا جنزب بچايا مالتيو ازي مالت نسخاتكم كبهراو بانكي اندحرا جزيخمو نافتهم بدليتكم عين الديزاين كسارحو اندحرا وسيلكمو نايفات ويكعني جبر نولو نمنجستي جبر يوم النجاريتات كم قلنا جزء خراي ني صراحتنا ني حدا نجاروسيهم كحنت جرام لعل 3-4 شحيان وسخ زجاور لكم مالتينا كم زي مثل أسئلنا نريو مزحتنا نفوتو مزحتنا حبشة النفوتو عينة ورقي بعل 18 كارنتيو 18 كارنت بناي أمريكا دولار ب222.00 سنتيم كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني ب10,930 يو كشيت وعيل زلو ازي نايت ورقي طرا جنزب بچا كخون كلو بناي بهراو بانكي زوز عراق اي مالتيو قاتلنا نريو بعل 19 كارنتي كخون
عسرت تشعت كارنت بناي أمريكا دولار مالتيو بميتين عشرين شومنتن نت 8 سنتيم كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني بعسرت تشعت شحن شعت 280 نيو كشيت وعيل زلو بناي بهراو بانكي نيتا ورق إطرا جنزب بتشا قصيلنا نريو بعل عسرا كارنتي كون بعل عسرا كارنت بناي أمريكا دولار بناي أمريكا دولار بميتين سلسن حمشتن ند اسوسا سنتيم كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعاني عسران حدن شح بتشا كشيت وعيللو ازي بناي بهراو بانكي نحنت جرام ورق بتشا زوزت عداق ايا مالتي باي ذا واي دق عبيت واي مريم نزلكم انا سيجرمني قدمي 6 ورحيو اسكال 10 شحنيرو أبيمو اكزامير ما خيرنا شعت هنجز أمو حادث هلاس هنجرام تتجزسي كاو حانت جرام 4 كاسب مركاو مالت ونت ورق إذا نقدون تايزا أكل مخسب إنه هو رأيوه بزالي ورقي أينك إز حوري غير من يجيل كاوليفا بتشامت إنقاء مالتينا ورقي تايزا أكل كم زواج حزيت نتني لجن ياو ورقي خالق نو خالات جديف كخالي كيف تبوتها جديف كنا ورق مجزعيت خالين بي ورق بتعمي زواج قتيلنا نريو دارغا مبزحتنا نفتو بفلاي دما نقلبت نناي كساد حابل زخون عينة ورق بطعمي لسلاسان نخطريو ماراخ زخانا صري ورقي بعال 21 كارنتيو 21 كارنت بناي أمريكا دولار ب240 كلتن ندبي 4 سنتيم كشيت كلو بناي وشت عدي جنزب كعني ب20 كلتن شحبتش أيو كشيت وعيل زلو مالتيو دق عبيت واي معري زي نحن جرام ورقي بناي بهراو بانك مالتيو قتيلنا نريو بعل دق عبيت واي ياو 21 كارنت كارنت بناي أمريكا دولار 240 كلتن 4 سنتيم ويكعا بناي إثيوبيا جنزب 20 كلتن شحيت وعيل زلو يا 21 كارنت بتاعهم قونجو ورق أيو قتيلنا نريو بعل 20 كلتن كارنت يكون 20 كلتن كارنت بناي أمريكا دولار ب140 شعات الندوي 20 سنتيم كشيت كلون حانت جرام ورقي بناي إثيوبيا جنزب كعاني ب20 سلسنشن حد 140 بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز عداقا مالتيو قتيلنا نريو بعل 23 كارنت يكون 23 كارنت بناي 23 كارنت نحنت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب256 دولار كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني ب24 شحن حد 100 نيو كشيت وعيل زهلو لو ما عندي يكاتي تشعتو يكعا فيبراري 16 مالتيو بمقصال نريو ناي مجرشا نصه ورقي كعا بعل حدا وقعيت ويم دمو بعل 4 كارنت ناي مجرشا صري ورقي 9 نت شعته صري ورق زبهال بعل 24 كارنتيو نايزي واقع بناي أمريكا دولار ب260 كلتن 8 سنتيم كشيت كلو بناي إثيوبيا جنزب كعني ب25 شحن كلتا 100 نيو كشيت وعيل زلو سلازي قنج عراق اي حيز وزيزنيو بزح زقان يكونن بزح يوسخن إنا نيلو معنتي واقع ورقي بناي إثيوبيا بهراو بانكي نايتا ورق طرا جنزب بتشاز وز عراقا ازي مسل نيرو انتي حساب رئيتو لكم نسخن كان زبالك عني اكومين تزحاف لي دق عبيت واي معريس كعبيدي في السامن استخداتركم لي كابلف بينا مسكم كوية شير لايك سبسكرايب مقوار دما كيتر السعويخم سسنا يدعم يسفتوكم من زهاركم من كبرات حواتي بروخ مجمار صوم دما يقبارلنا صوم كمي تقابلكمو رحس صوم كوانلنا رحس بعلى صوم رعاك كوانلنا دما بعلتم تسفايين ناكورات حواتي بتعم يسفتوكم باي باي.